اخوان، غالبا الدراجات الهوائيه كيكون فيهم جوج انواع ديال لي فوخش. النوع الاول كيكون ديال الريح، والنوع الثاني ديال الروسور. ولكن شنو الفرق بيناتهم؟ وان واحد اللي احسن. فنبداو باللي كيكون فيه روسور لداخل. هاد النوع كيجي بزاف مع لي فيلو اونطري دكام، حيت الثمن ديالو هابط بالنسبه لديال الريح، ولكن كيكون ثقيل في الوزن وناقص في لي ريغلاج، الشيء اللي كيخلي حتى الكونفور يكون ناقص. دونك فشي طريق محفر غتحس بالفورج كيدير بيك بحال هكا. اللي مزيان فيه هو انه ما كيطلبش لونتروتيان بزاف، خص غير مره تعاود ليه لاغريس للروسورات وتبدل ليه لي جوان الى عياو. وبطبيعه الحال ما كندويش على لود كام ديال لي سسبونسيون روسور بحال فوكس دي اش اكس 2 او لينس تي اكس 22 دي اش 38 اللي الثمن ديالو كيقدر يوصل ل 2000 اورو. تندير عليهم فيديو ان شاء الله. النوع الثاني هو اللي كيكون فيه الريح من جهه والزيت من الجهه الاخرى. كتقدر تنفخو على حسب الوزن ديالك ببومبا سبيسيال تكون طالعه في لابريسيون. الضغط اللي خصك دير غتلقاه مكتوب في الفورج ولا في السيت انترنيت ديال لا مارك. مثلا الا كان فيك ما بين 68 و 82 كيلو، خصك دير ما بين 78 و 88 بيسي اللي هو الضغط ديال الريح. من مورا هاد المرحله باش تزيد تقاد الفورج 100% غير خصك تقاد الساق اللي بطريقه مبسطه هو شحال المسافه اللي كيهبط فيها الفورج ملي كتوقف على الفيرو في هاد البوزيسيون. تندير عليه فيديو نشرحو مزيان. بالنسبه للثمن ديال لي فوخش د الريح زايد على ديال الروسور، حيت اول حاجه كيكون خفيف في الوزن، كتقدر تريغلي فيه لا كومبريسيون الريباوند والنيفو ديال الريح. داكشي علاش غنعطيو النقطه ديال 4 على 5. هاد لي ريغلاج كيخليو الكونفور يكون طالع ديال بصح. دونك فشي طريقه محفره غتمشي زبده، ولكن كيطلب لونتروتيان بزاف. على الاقل 2 مرات في العام خصك تبدل ليه لي جوان ديال برا والداخل وتعاود ليه الزيت ولا كريس. هاد العمليه كيخصها الدوزان ديالها وميكانيسيان يكون فريمون عارف اش كيدير.